السلام عليكم ورحمة الله عشاق كرة القدم وعشاق الصحة المستديرة، أهلا وسهلا بيكم بفيديو جديد. النهارده نتكلم فيه على آخر الأحداث. هنبدأها بنادي الزمالك. خلاص نادي الزمالك قرر خلاص إنه هيبدأ يعمل المسحة في اتحاد الكرة يوم الأحد القادم بإذن الله. خلاص مفيش كلام بعد إن اجتماع نادي رئيس مجلس الإدارة على الهوا وعدم والتصميم من كارتيرون وشيكابالا وحازم إمام على عدم لعب الدوري خوفا على أرواحنا، ولكن خلاص قرروا طبعا بالإجماع إنهم يعودوا للعب في الدوري العام، وإن شاء الله بإذن الله المسحة هتتم يوم الأحد القادم في اتحاد الكرة. هنطلع من نادي الزمالك بعد أن قرر بعد مناورات وحوارات كتير قوي إن هو مش هيلعب وخلاص هيلعب الدوري. وهنتنقل على حاجة مهمة جدا حصلت النهاردة بتاريخ 1/6، هو إرسال النادي الأهلي إنذار على يد محضر لنادي الزمالك بيقول له فيها شيل اليوفط اللي محطوطة إن النادي الزمالك هو نادي القرن الحقيقي، لأن الكلام ده ما ينفعش، لأن سبق قبل كده والاتحاد والكاف بعت في غرامة مالية على نادي الزمالك بسبب هذا الموضوع حوالي 4 مليون دولار. فدي طبعا بتأثر على خزينة النادي، بتأثر على يعني لازم يكون في سيولة عشان لعيبة، عشان إداريين، عشان مدربين. دي أمور مهمة جدا بدل إهدار المال وبدل ما فلوس تروح هنا وتروح في هنا في شيء ملوش أي قيمة. فبعد ما اتحاد الكورة الكاف عفوا أصدر قرار بغرامة مالية على نادي الزمالك 4 مليون دولار بسبب اليافطة. النهاردة الأهلي بعت إنذار على يد محضر في خلال 15 يوم لازم إن اليافطة دي تتشال. طيب ولنفرض إن رئيس مجلس الإدارة رفض إن اليافطة دي تنزل من على سور النادي، وأنا ده اللي أنا متأكد منه والناس كلها متأكدة منه، هيحصل الحاجه القانونيه. بس قبل ما اقول لكم ان الحاجه القانونيه لازم اقول لكم ان كمان الزمالك هيدفع غرامه نيابه، لكن مش كتير بسبب هذا الموضوع. بس قبل ما نرجع لموضوع بقى الناحيه القانونيه، الناحيه القانونيه في حاله طبعا انذار 15 يوم، يوم 16/7 لو ما تمش نزول اليافطة في خلال ال 15 يوم هيبقى في غرامة مالية فظيعة ورهيبة على نادي الزمالك من 40 مليون دولار ل 50 مليون دولار. وده شيء صعب جدا يا جماعة أي نادي يتحمله، صعب جدا إن أي نادي يتحمل هذا الوضع، زائد ال الأمور التانية اللي هي ممكن تبقى حبس، ممكن تبقى عقوبات رادعة، أمور كتير قوي. نادي الزمالك العظيم، نادي الزمالك صاحب البطولات، نادي الزمالك صاحب الانجازات، يقع في هذا الفخ الرهيب لمجرد يافطه هتتحط على سور النادي، بالرغم من اعتراف الكاف بان نادي القرن كلكم عارفينه هو مين. هنطلع من حده نادي القرن والانذار اللي على يد محضر والمهله بتاعته 15 يوم، وكلمنا لكم على الحاجه القانونيه اللي ممكن تحصل فيما بعد. ونرجع نقول لك ان النهارده كان في شيء اجمل برضو بزياره السيد وزير الشباب والرياضه الى مقر النادي الاهلي في الجزيره، وشاف ان الامور ماشيه على اتم واكمل وجه. وهو طالع طبعا من نادي قال ان الاهلي قدوه لكل الانديه المصريه، وده شيء جميل جدا من السيد وزير الشباب والرياضه اشرف صبحي. والحاجه الاجمل كمان ان الكابتن محمود خطيب رئيس مجلس الاداره كان اول واحد يزور مقر الشيخ زايد النهارده، وهو اول واحد قابل الاعضاء ورحب بيهم، وده شيء جميل جدا حصل النهارده. بالنسبه بقى للتدريبات، طبعا الاهلي بدأ التدريبات الجماعيه وماشي بشكل كويس جدا، ماشي باحترازيه فوق الوصف، وكله بيتدرب والامور ماشيه تمام. بس عايز اقول لكم على المصابين اللي راجعين. طبعا اليو ديانج هيرجع في خلال 48 ساعه، يعني 3 ايام او 4 ايام بالكتير قوي هيرجع التدريبات. وبالنسبه لحمدي فتحي برضه قدامه من 10 ايام، حوالي 10 ايام 12 13 يوم بالكتير هيكون برضه في التدريبات الجماعيه. وكابتن حسين الشحات في خلال شهر هيكون في التدريبات الجماعيه.
وان شاء الله يلحق ماتش الوداد والنادي الاهلي، ولكن من الممكن انه ما يلحقش ماتشات في الاولى في الدوري العام. بالنسبة بقى ده طبعا احنا بنتمنى اكتمال المصابين قبل مباراة الوداد المغربي اللي هتتلعب في سبتمبر ان شاء الله. بالنسبة للناس الاثنين لاعيبة، الكابتن سعد سمير والكابتن كريم نتفد قدامهم وقت شوية، ولكن ان شاء الله ربنا ومحمد محمود طبعا قدامهم بتاع 3 اسابيع او 4 اسابيع، ولكن الامور ان شاء الله تبقى تكتمل صفوف النادي الاهلي ويكتمل الشكل والوجه بتاع النادي الاهلي استعدادا لمباريات ابطال الدوري اللي هي هتكون من مباراه واحده مع الوداد المغربي في شهر 9. وطبعا بالتاكيد طبعا فكره ان تلعب في الكاميرون او في دولة أفريقية، أعتقد إن الموضوع ده خلاص من الممكن إنه ما يتمش، وإن اللي هيحصل إن ممكن تتلعب في آسيا وغالبا الإمارات أو أبو ظبي. إذا الأهلي اكتمل تدريباته والمصابين اتكلمنا عنهم. في حاجة مهمة جدا عايز أقول لكم عليها برضو، إن الأهلي ماشي بشكل كويس جدا، مطيع جدا، بينفذ القرارات جدا، وده اللي المفروض يحصل من كل الأندية المصرية. المفروض يتم تنفيذ أي قرار الدولة بتاخده. طبعا النادي الأهلي أعلن إن إحنا مع الدولة سواء بالإلغاء أو باستكمال المسابقة، وفعلا هيتم استكمال المسابقة إن شاء الله. عايز أقول لكم إن نهاية ان اللي بيحصل وان الغرامات اللي بتيجي على نادي الزمالك على كلام ملوش اي قيمه، ده شيء مش كويس. وعايز اقول لكم حاجه مهمه جدا قلت سيبها لاخر الفيديو، ان الاهلي في الانذار قال بالحرف الواحد الغاء ان كلمه نادي القرن الحقيقي من على عضويه اي عضو في نادي الزمالك. يعني الموضوع ما يكونش له اي اساس في نادي الزمالك ان هو نادي القرن الحقيقي. خلاص اتكلمنا وهنتكلم وهنقعد نتكلم نتكلم بعد 20 سنة بعد اعلان الاهلي نادي القرن ولعبوا مباراة مع ريال مدريد بدل القرن الاوروبي، جايين بعد 20 سنة نغرم في نادي الزمالك بالملايين. وقرار برضه انا عارف انه مش هينفذ، هو الزمالك هيغرم ملايين. جماهير الزمالك العظيمة لا تستحق هذا الوضع مع ناديها العظيم صاحب الإنجازات وصاحب البطولات. وإن شاء الله الأمور تكون على خير، وإن شاء الله كلنا نمتثل أمام القانون وأمام قرارات دولتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.